كنت اتمنى اظهر وجهي كل فيديوهاتي، بس للأسف كاميرا موبايلي ضعيفة ودقة التصوير جدا تعبانة، لا إضاءة عندي، لا مايك، لا معدات تصوير، وهالشي خلاني مرات أحس بإحباط، وقلت يمكن حلمي لازم أنساه. لكن اكو صوت بداخلي بكل مرة اريد استسلم يقول لي استمر، مو مهم تظهر بوجهك، المهم صوتك موجود ونبرة صوتك تقدر توصل رسالتك للناس. هالكلمات البسيطة رجعت لي الأمل، وما دام أنا عندي خبرة بالمونتاج وعندي رسالة فلازم استمر، وإن شاء الله مع الاستمرار وراح يجي يوم من الأيام راح اشتري كاميرا محترمة وأجهزة تصوير، وذاك اليوم يمكن أظهر بوجهي، ويمكن يكون عندي ملايين من الناس تنتظر كل فيديو أنزله. رسالتي لكل شخص يحب يكون صانع محتوى لكن ما متوفرة عنده الإمكانيات ومعدات التصوير الكاملة، رسالتي إله لا توقف وابدي باللي تملكه، واحكي بصوت صادق، لأن الصوت الصادق يوصل حتى لو الدنيا كلها ساكتة. وإن شاء الله بمرور الوقت وبالاستمرارية راح تشتري أفضل الكاميرات وأفضل أجهزة التصوير بإذن الله. فرسالتي إليك استمر ولا تترك حلمك، لأن نبرة صوتك هي اللي راح توصلك.